وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. ازيكم احلى متابعين، وحشتوني كتير. النهارده بقى جاي لكم فيديو هيعجبكم جدا. هنعمل مع بعض البيتزا الشرقي من غير ما نعجن ولا نستنى عجينه تخمر ولا نبهدل نفسنا في الدقيق. خليكي معايا في الفيديو وهتشوفي احنا هنعملها ازاي. ولو الفيديو عجبكم انزلوا تحت في الكومنتات وقولوا لي. يلا نسمي الله ونبدا مع بعض ونقول المقادير. بسم الله. النهارده يا حبايبي هنعمل مع بعض بيتزا الشرقي من غير ما نعجن ولا نستنى عجينه تخمر ولا اي حاجه. هنعملها معانا بالجلاش. ماشي، يلا نسمي الله ونبدا ونشوف المقادير بتاعتنا ايه. انا معايا هنا لفتين جلاش، معايا هنا سمنه زي ما انت عايزه. شوفي انت حابه تحطي كميه قد ايه وحطيها. معايا كوبايتين زبادي. الحشو ده كله بواقي عندي في قلب التلاجة. ماشي، معايا لحمه مفرومه معصجاها وعصجناها مع بعض قبل كده في فيديو المكرونه بالبشاميل. لو انت حابه تشوفي التعصيج بتاع اللحمه روحي على الفيديو واتفرجي عليه. معايا هنا سوسيس، معايا هنا فلفل الوان اخضر واحمر، زيتون، معايا هنا بقى انواع جبن. ماشي، دي جبنه موتزاريلا، دي شيدر، ودي رومي. معايا هنا طماطم اهيت شايله قلبها ومقطعاها قطع صغيره، وهنا زيتون مشكل اسود على اخضر. يلا بقى نسمي الله ونشوف الصينيه بتاعتنا نعملها ازاي. حبايبي نسمي الله ونبدا مع بعض. بسم الله. انا هنا جبت الصينيه بتاعتي دهنتها سمنه. ماشي اهي زي ما انتم شايفين. وهنا معايا السمنه اللي احنا قلنا عليها هنزل بيها بكوبايتين الزبادي. هنزل كده بالزبادي على السمنه، وده هيبقى الدهان بتاعي اللي انا هفضل شغاله بيه طول الصينيه. طول ما انا برص الصينيه هدهن منه اهو يا حبايبي زي ما انتم شايفين. هديه بس كده تقليبه كده في قلب بعضه اهو كده، هدوبها خالص كده. اهي بقت معايا كده تمام وزي الفل ان انا اشتغل بيها اهو. ماشي، يلا بقى بسم الله الرحمن الرحيم. ادي اول ورقه عندي اهي، اول ورقه معايا في الصينيه. هاجي من الجنب كده واحط واريح الورقه من هنا كده زي ما انتم شايفين كده اهو. هلف كده الصينيه اهو يا حبايبي. كده حطينا اول ورقه. الورقه التانية من الجنب التاني كده اهوت. اظبط ورقتي واتني كده في حروف الصينيه اريحها. ماشي، والف واحط ورقه كمان اهي اهي، واريح كده، اريح الصينيه كده. ماشي، كل ورقه احطها ماشي هاخد لها دهنه كده من الزبادي والسمنه اللي احنا حاطينها، عشان ده اللي هيخلي الفطير بتاعي طالع مورق وطالع طعمه جميل وطري معايا ما يبقاش ناشف اهو يا حبايبي زي ما انتم شايفين كده اهو. النهارده الغدا سهل وسريع والوصفه سهله وما فيهاش عجين ولا تستني الخميره تخمر ولا اي حاجه. شوفي وصفتي واتفرجي على الفيديو بتاعي وقومي يلا اعملي احلى غدا مش هياخد في ايدك نص ساعه اهو يا حبايبي. بصوا انا دهنتها كلها اهي. هاجي احط الورقه الرابعه من هنا اهو في الطرف اللي باقي عندي ده. والصينيه رصيها زي ما انت عايزه. سمك الصينيه ده بتاعك وبتاع نظره عينك زي ما انت عايزاه. عايزاها تخينه عايزاها رفيعه برضو براحتك. شوفي انت عايزه ترصيها ازاي اهو كده. انا حطيت الايه جوانب الصينيه كلها. هعمل طبقه تانية فوقيها برضو، وطول ما انا شغاله هبتدي ادهن كل ورقه هحطها هبتدي ادهنها. هعملها وارجع تاني معاكم. بصوا حبايبي انا كده خلاص حطيت الطبقات بتاعتي زي ما انا حابه ان الفطيره بتاعتي تبقى قد ايه. انا كده حطيت طبقتين يعني مش عايزاها اكتر من كده عشان تبقى برضو ايه مش تخينه معايا، تبقى حلوه معقوله. هنبتدي بقى ننزل بالحشوه بتاعتنا والحشوه ديت اختياري انت زي ما انت حابه وزي ما انت عايزه تعمليها. ممكن تعمليها ميكس جبن على بعض، ممكن تعمليها بالجبنه واللانشون زي ما انت حابه. فهنا اول حشوه هتنزل معايا اللي هي حشوه اللحمه المفرومه اهي. ماشي، هبتدي انزل كده واوزع الحشو اهي يا حبايبي زي ما انتم شايفين اهي. ماشي خلاص كده انا هو وزعت اللحمه بتاعتي زي ما انا عايزه اللحمه المفرومه. هنزل بقى بالفلفل الالوان اللي احنا قايلين عليه مع بعض. هرش رشه كده زي ما انا برضو الكميه اختياري يا حبايبي زي ما انتم حابين، كتير قليل دي بتاعتك. برضو شويه فلفل الوان كده عشان انتوا عارفين ان العين بتاكل قبل البق، فده هيعمل منظر وشكل حلو. ماشي، معايا كمان هنا شويه زيتون كده نطعم بيه برضو يعني اهو. شايفين الالوان والمنظر تحفه. ماشي، معايا برضو هنا شويه جبنه موتزاريلا
برضو هنا كده اديها كده رشه، وخليكي كريمه كده وانت بترصي الحاجه عشان تطلع معاكي طعمها حلو وطعمها جميل اهو. ديت كده انا مش هحط لها جبن تاني، انا هخليها بالجبنه الموتزاريلا بس. انا عندي جبن تاني بس هعملها في حشويه تانية اهو زي ما انتم ما شايفين. هنبتدي بقى نعمل نسينا نقول مع بعض نحط ترنشات قوطه كده، مكعبات القوطه كده صغيره، واحدتين 3 كده معانا يعني مش كتير. ماشي. هنا خلاص كده الحشوه بتاعتي بقت تمام وبقت زي الفل، مش هحط فيها اي حاجه تاني. ماشي. هنيجي بقى للتكه اللي المفروض تمسك لنا الحشو ده في قلب بعضه. هنعمل فيها ايه؟ هجيب هنا بيضايه اهي معايا، حطيت عليها سنه فلفل اسود عشان ريحه الزفاره، وضربتها كلها كده في قلب بعضها زي ما انتم شايفين معايا كده اهي بقت جاهزه معايا. هنزل عليها كده، هنزل على الحشو كده زي ما انتم شايفين يا حبايبي. البيضايه دي فايدتها انها تمسك لي الحشو في قلب بعضه وما يقعش من الفطيره بتاعتي. يبقى انا كده حطيت الحشو وحطيت عليه البيضايه اللي انا ضربها بسنه فلفل اسود ورشيتها معاكم اهو. هبتدي بقى خلاص كده اقفل الصينيه بتاعتي. ماشي اهي. هاخد بقى ايه كده، وبرده هتساوي بنظره عينك حاجتك وتدهني اهو زي ما انتم شايفين كده اهو. حاجه هتطلع معانا حاجه فل الفل وحاجه جميله مع ملوك. احنا بنعمل اكلات تحفه، روحوا على القناه واتفرجوا هتلاقوا حاجات جميله قوي هتعجبكم. بصوا احنا بنقفل الطبقات كده، وبقفل بايديا زي ما انتم شايفين كده، وكل طبقه بقفلها بدهنها. ماشي. الدهان ده هيخلي الفطيره بتاعتي مورقه وحلوه وتبقى طالعه طريه معايا، وكمان هتدي طعم اهو يا حبايبي زي ما انتم شايفين كده. ونقفل الورق اللي باقي واتني الزياده كده على جوه واظبط بايديا اهو. ونحط دهنه كده نجيب اللي قصادها اليمه التانية اهي كده، وبرده هاتني بايدي واظبط الفطيره بتاعتي وادهن. بصوا يا حبايبي انا كده خلاص قفلت التقفيله كلها على بعضها كده ودهنتها. هبتدي بقى اظبط وش الصينيه معاكم اهيت. هجيب ورقه كده اهي بطول الصينيه. ماشي. وابتدي ايه اظبط الطروف بتاعت الفطيره بتاعتي، ادخلها كده اهو زي ما انتم شايفين اهو. اتني كده لجوه اهو. واظبط بايديا كده. خلاص انا خلصت كده الفطيره بتاعتي وبقت معايا تمام وزي الفل، ومولعين الفرن تسخن قبل ما ندخلها زي ما اتفقنا مع بعض. خلاص كده انا خلصت. هكمل بقى بقيه الجلاش معايا بحشوات تانية مختلفه، ولما اطلعها من الفرن هرجع اوريكم شكلها النهائي عامل ازاي. A few moments. رجعنا مع بعض تاني بعد ما طلعت البيتزا بتاعتي من الفرن. بصوا شايفين شكلها عامله ازاي وشايفين جمالها، والتسويه تحفه صراحه. بصوا ما تقلقوش ان البيتزا بتاعتي تبقى ناشفه او اي حاجه، بصوا اهي طريه خالص اهي. شايفين الشكل والمنظر شكلها جميل جدا. وعملنا بيتزا شرقي في البيت حاجه نظيفه ومشتريناش اي حاجه من بره. ايه رايكم؟ لو عجبتكم انزلوا تحت في الكومنتات وقولوا لي. عملنا بكذا حشوه مع بعض، دي اللحمه المفرومه، دي حشوه السوسيس، ودي عملتها باللانشون والجبن. بصوا يا حبايبي البيتزا بتاعتي شكلها عامل ازاي وطريه خالص اهي ما تقلقيش منها. يلا نقطع حته مع بعض كده ونشوفها. بسم الله اهو كده زي ما انتم شايفين اهيت. هطلعها واوريها لك اهو يا حبايبي. شايفين البيتزا بتاعتي عامله ازاي اهيت. ولا اشترينا اي حاجه من بره، كنا اكل نضيف ضامنينه مش اكل من الشارع. شايفين المنظر والالوان جميله جدا وبالهنا والشفا. وبكده يا حبايبي يبقى الفيديو بتاعي خلص معايا. لو عجبك الفيديو بتاعي روحي على قناتي واشتركي لي وفعلي لي الجرس وحطي لي لايك كتير كده، شجعيني عشان نعمل فيديوهات تاني مع بعض. مع السلامه يا احلى فانز.